بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، بقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النرم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تكثر رجاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. يا سيدي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى وصارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طاجعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته، أو تبعد من أدنيته، أو تشرد من آويته،
أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. يا رب يا رب يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك ورسالك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك غمولة بخدمتك موصولة، وأعمالي عندك أقبولة، حتى تكون مغنالي وأورادي كلها ردا، وآل في خدمتك سيدا. يا سيدي لمن عليه مؤملي كم من طريح سكلتا، وكم فرح أن التقلتا، وكم من عفاء رضيتا، وكم من مكروه بتعبد، وكم من ثناء جنون من نسك أهلا له نشرت إلهي وسع.